نبدأ بذكر الله والصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. في هذا الفيديو نكشف مفاجآت عديدة، منها مفاجأة ما ستفعله هولوفيرا في حفل الزفاف، زواج أورخان وهولوفيرا متى وكيف سيتم، سر اختفاء غندوز خلال الفتح، الريتنج الأسبوعي وتحديا ناريا بين مسلسل عثمان والمسلسلات التركية. لكشف تلك المفاجآت والمزيد شاهدوا الفيديو للنهاية. سيكون لهولوفيرا دور كبير خلال الأحداث القادمة، وتستمر في جميع المواسم حتى نهاية مسلسل عثمان، وتشارك أيضا في مسلسل أورخان بعد انتهاء عثمان، لأنها ستكون زوجة أورخان التاريخية وتدخل الإسلام، وسيكون لها دور كبير في تأسيس الدولة العثمانية. وقد اهتم المؤلف بتوضيح كيف تتحول هولوفيرا من المسيحية إلى الإسلام، وكيف أنها ستفضل البقاء في قبيلة عثمان من خلال جعل أورخان وعثمان السبب في نجاتها من الزواج رغما عنها من شخص لا تحبه. وأوضح كيف أنها تعامل بقسوة وسوء من أسرتها، بينما وجدت في أسرة عثمان العائلة التي كانت تتمناها. ونلاحظ أن مؤلف المسلسل يجعلها لديها قبول للإسلام، فكانت تقلد عثمان وعائلته في طريقة الدعاء أثناء الإفطار، فهي كالصفحة البيضاء لم يلوثها البيزنطيون، وسيكتب فيها كل الصفات الحسنة لعائلة عثمان، مما يجعلها تريد البقاء طوال عمرها في القبيلة، وترفض العودة إلى أسرتها البيزنطية. وسترى شجاعة عثمان ورفاقه وأنهم لم يتركوها كما وعدوها، وذلك بعد نجاح عثمان في فتح بيلاجيك خلال مكيدة حفل الزفاف. وبهذا الفتح تم إفساد زفاف هولوفيرا وحاكم بيلاجيك، ويتم أيضا قتل حاكم بيلاجيك، لكن سيهرب حاكم يارحصار والد هولوفيرا، ولن يتمكن من أخذ هولوفيرا معه، لأنها ستهرب منه إلى أحضان ملهون وبالا، ويقومن بحمايتها وأيضا إنقاذ أورخان وعلاء الدين من الأسر. تاريخيا قام عثمان بعرض الزواج على هولوفيرا من ابنه أورخان فور أن تم هذا الفتح، لكن في المسلسل احتمال كبير أن يتأخر عرض الزواج، حيث أن الزواج في هذا السن لا يناسب ما يحدث في وقتنا الحالي، أو يلمح عثمان للزواج من أورخان، لكن يتم الزواج الفعلي بعد سنوات قليلة عندما يتخطون مرحلة الطفولة. وغالبا سيكون الموسم القادم بمرور زمني لتلك السنوات القليلة، فيبدأ الموسم بزواجهما أو يكونا قد تزوجا، لكنه لن يكون مناسبا، فلا يصح عدم عرض زواج أورخان أهم شخصية تاريخية في المسلسل بعد عثمان. للأسف في الحلقة السابقة